تدور أحداث الفيلم في عهد الإمبراطورية الصينية القديمة بقيادة ملك يدعى تيان جوي نونغ. في أحد الأيام يخبر الملك رجاله عن كنز مخبأ في جبل ثلجي، ومن الممكن العثور عليه من خلال خريطة موجودة في صندوق حديدي يحرسه محارب يدعى ييداو. كان معروفا بأنه أحد أقوى المحاربين في تلك الحقبة، والشخص الوحيد الذي يمكن أن يهزمه هو مياو رين فينغ. كان الملك ينوي أن يأخذ الخريطة، ولكن بما أنه لا يستطيع هزيمة ييداو يستخدم طريقة خادعة لقتله. يأمر الملك أحد رجاله المدعو بايشو بإثارة مياو رين فينغ وييداو ضد بعضهما حتى يتعاركان، ثم يأمر تاو باي وبايشو بقتل زوجة مياو رين فينغ وإرسال رأسها في صندوق مع رسالة تبدو وكأن ييداو هو من كتبها. يغضب مياو رين فينغ عندما يتلقى الصندوق الذي يحتوي على رأس زوجته، ويندفع على الفور لمواجهة ييداو. في منتصف المعركة بين ييداو ومياو يبدأان بالسعال وخرج الدم من فمهما، وذلك بسبب السم الموجود في سيوفهم. في تلك اللحظات أدرك أنهما تم خداعهما من قبل الملك. في المساء أشعلت مجموعة باوشو وتاي باي النار في مباني القرية، وقتلت العديد من القرويين للعثور على مفتاح الصندوق وخريطة الكنز التي أخفاها ييداو. وعلى الرغم من أنهم فتشوا في كل مكان إلا أنهم لم يعثروا عليها. يشعر تاو باي بالغضب ويعبر عن خيبة أمله بقطع يد طالب باوشو المسمى لاو ساي، ويأمر كل من باوشو وتاي باي طلابهما بالبحث عن مكان وجود الصندوق وخريطة الكنز في الغابة الثلجية. ولكن بسبب الضباب الكثيف الذي كان يغطي الغابة فشلت مجموعتهما بالعثور عليهم. في الوقت نفسه شوهد صبي يركض خائفا وسط الضباب لتجنبهم. بعد مرور 10 سنوات تمكنوا أخيرا من العثور على الخريطة، والتي كانت مع مجموعة من قطاع الطرق. قاتل جو يو أحد طلاب تاو باي الجدد العصابة، حيث تمكن من إصابة العشرات منهم. بعد فترة وجيزة جاءت تشينغوين طالبة باوشو برفقة أحد طلاب تاو باي والمدعو جيين لمساعدة جو يو في محاربة قطاع الطرق. في منتصف المعركة أدرك جو يو أن خريطة الكنز قد أخذها قطاع الطرق، لكن تمكن من اللحاق بهم وقبض على اللصوص لاستعادة الخريطة. يذهب جو يو إلى الملك لإعطائه خريطة الكنز التي بحث عنها لسنوات. بدا الملك سعيدا وأعلن على الفور أن من يتمكن من العثور على الكنز سيحصل على لقب ماركيز. كان هذا اللقب يحمله النبلاء والمسؤولين، ويمكن أن يتنقل من جيل إلى جيل. بدأ باوشو وتاي باي رحلة البحث عن الكنز مع طلابهم، حيث ذهب باوشو مع 2 من طلابه وهما تشينغوين ولاي ساي، بينما ذهب تاو باي مع طلابه الأربعة جين يي وجو يو، تشونغ يونغ يانغ وتشينغ نايانغ. بعد السير في الغابة لعدة ساعات استراحوا في نزل. كان لاو ساي محبطا لأن حراسة الخريطة كانت من مهام مجموعة تاو باي. بعد سماع الحديث عن الكنز اقترب خادم النزل من تاو باي وقال له أنه ليس من السهل العثور على الكنز، لأن هنالك ثعالب طائرة تحرس جبال الثلج، وأخبره أنه لا يمكن لأحد أن يعود حيا من جبل الثلج، لأن الثعلب الطائر كان تجسيدا لروح ييداو. يمسك تاو باي برقبة الخادم ويهدده بالكشف عن مكان وجود مفتاح صندوق الكنز، ويتضح أن المفتاح موجود في النزل، ولأن العجوز رفض إخباره قام بقطع عنقه. أمر تاو باي وباوشو طلابهم بالبحث عن مكان المفتاح في النزل، وأثناء البحث يجد جين يي مفتاحا كان شائعا في عصر السلالات الصينية القديمة. وبعد سحب المفتاح وجد مفتاح صندوق الكنز في خزانة سرية. بدا سعيدا، لكن ذلك لم يدم طويلا، لأن جو يو ضربه بقطعة من الخشب، لكن تشينغوين رأت كل شيء. يتحول المشهد إلى الماضي عندما كان جو يو لا يزال يعمل كعامل في منجم الذهب في كاف. في ذلك الوقت عثر على قطعة صغيرة من الذهب وكان ينوي الاحتفاظ بها، ولأن أحد الحراس كشف السرقة فقد حكم عليه بكرسي التعذيب. تم تقييده في الكرسي بحبال حول رقبته.
وفي كل مرة ينكر فيها أفعاله. كان الحراس يسحبون الحبال حتى يختنق، ولكن بفضل قدراته القتالية تمكن من تحرير نفسه وقاتلهم وهرب. وبعد أن ركض من المكان وجد كوخا قديما وقرر الاختباء بداخله، وهناك التقى بتشينغوين لأول مرة التي عرضت عليه الانضمام إلى مجموعة باوشو. في البداية رفض لأنه لم يكن مهتما بالعمل مع أي شخص، ولكن بعد أن وصل الحراس من منجم الذهب وافق على الفور. وبعد أن سمع تشينغوين موافقته ساعدته وقتلت الحراس. بعد أن أحضرته إلى باوشو أمر باوشو جو يو بقتل تشينغوين، لكنه طعن نفسه بدلا من ذلك لأنه رفض قتل المرأة التي ساعدته. بعد ذلك طلب باوشو من تشينغوين معالجته وسلمه إلى تاو باي. في النزل اجتمع الجميع لمعرفة من قتل جينيي. شك تاو باي بجو يو لأنه من وجد جثة جينيي، لكن جو يو يغير الموضوع ويقول أن عليهم إيجاد المفتاح. بعد أن غادر الجميع أخبر جو يو تاو باي أنه من الممكن أن يكون الثعلب الطائر هو من قتل جينيي، وذلك لتقسيم مجموعتهم. فأمره بانتزاع المفتاح من مجموعة تاوشو، حيث أنه أعطاه لتشينغوين حتى لا تخبر أحدا بأنه هو من قتل جينيي. في المساء التقى جو يو وباوشو وتشينغوين على التل دون علم تاو باي. يتضح أن جو يو يريد خيانة معلمه تاو باي بعد أن أبلغهم أن الشخص الذي أحضر المفتاح هو تزاهو يون يانغ، لذلك أمر باوشو جو يو بقتله. قبل أن تغادر تشينغوين مع باوشاو أعطى جو يو قلادة من والده بالتبني كدلالة على أنه أصبح جزءا من مجموعة باوشو. واصلت المجموعتين رحلتهما عبر الغابة في جبال الثلج. قبل الذهاب إلى الغابة علق تاو باي خنجرا عن قصد في جذع شجرة كعلامة حتى لا يضيعوا. وبعد أن مشوا في الغابة عادوا إلى نفس الطريق مرارا وتكرارا إلى أن حل ضباب كثيف ولم يتمكنوا بسببه من رؤية بعضهم البعض. انفصل جو يو عن المجموعة وهاجم زاهو وقتله. ظهر باوشو وطلابه وقام جو يو بتسليم الخريطة التي انتزعها من زاهو إلى باوشو. تابعوا مسيرتهم ووصلوا إلى طريق مليء بالهياكل العظمية، فهاجم جو يو على باوشو وانتزع القلادة منه، وفي نفس الوقت أحاطت بهم الضباع. وأظهر تاو باي وطلابه الذين كانوا يشاهدونهم من أعلى الجرف، ومعهم زاهو الذي كان لا يزال على قيد الحياة. قام تاو باي بوضع السم في فم جو يو بسبب خيانته لهم، وأعطاه 4 ساعات كفرصة لاسترجاع الخريطة والمفتاح من باوشو مقابل أن يعطيه الترياق. كان باوشو وطلابه يهاجمون الضباع للهروب. يفشل باوشو في الهرب، بينما تمكن طلابه من ذلك ومعهم جو يو. أمر تاو باي زينغ نايانغ وتشو بمطاردة المجموعة وانتزاع مفتاح الصندوق، بينما ذهب تاو باي وراء لاو ساي. في الغابة يظهر لاو ساي خلف تاو باي ويهاجمه، حيث كان يريد أن ينتقم منه لأنه قطع يده قبل 10 سنوات، حيث قرر قتله بواسطة ذراع حصل عليها من أحد الخبراء. لكن تاو باي بفضل مهاراته القتالية تمكن من قتل لاو ساي. وبينما كان يبحث عن المفتاح في ملابس لاو ساي ظهر جو يو من الخلف قائلا أن المفتاح معه، وقام بطعنه بسيفه وسرع إلى أخذ الترياق منه وشربه. كان تشو لا يزال يطارد تشينغوينغ، وعندما أمسك بها كان يريد أن يعتدي عليها لأنه مفتون بجمالها، لكنها قامت بشل حركته باستخدام الحشرة السامة، وبعدها تمكنت من قتله بواسطة خنجرها. ظهرت زينغ التي قامت بلف تشينغوين بالخيوط مما أعاق حركتها، لكن جو يو وصل وقطع تلك الخيوط وطعنها بالسيف، وأوضح لها جو يو هويته، وأنه ثعلب طائر يطلق عليه اسمه فاي، وأنه ابن ييداو الذي نجا من القرية وهرب إلى الجبال الثلجية ومعه مفتاح الصندوق وخريطة الكنز. يظهر المكان الذي كان به جو يو يدفع لقطاع الطرق للاحتفاظ بالخريطة، واحتفظ بالمفتاح داخل النزل حتى لا يشكون به. يظهر باوشو فجأة ويهاجمه،
حيث كان بإمكانه أن يعود إلى الحياة. بعد معركة شرسة بينهما، تطعن تشينغ وين جو يو وترميه وتسلم المفتاح إلى باو شو. يصلان إلى الموقع الذي تم إخفاء الكنز فيه. يدخل باو شو المفتاح في جدار الكهف، وفجأة يبدأ الثلج بالانهيار وتهب رياح قوية، ويتمكن من رؤية الذهب المدفون في أرضية الكهف الجليدية. تخبره تشينغ وين أنه لا يستطيع أخذ الذهب، لأنه إذا كسر الجليد فسيسقط في الهاوية، حيث أنها عرفت ذلك لأنها أتت في السابق مع جو يو تهاجمه على الفور بخنجر مسموم. ويظهر جو يو فجأة ويطعن باو شو ويقتله بالمتفجرات ويجعله ينزلق في الهاوية مع الكنز. كما اتضح أن تشينغ وين تظاهرت فقط بقتل جو يو حتى يتمكن من محاصرة باو شو وقتله، وقامت بالتعاون معه لأنها ابنة مياو رين فينغ. خطط منذ البداية للانتقام من الأشخاص الذين قتلوا والديهما. وفي المساء تابع